السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ دنيتكم؟ اليوم مقطع جديد، vlog جديد. هذا نتمشى، رحت جبت الغراض وجيت المسبح اشترينا، وانا استفتح لكم اياه واشوفكم اياه شباب. هسه بس اطلع السيطرة واطلع اشوفكم يا شباب. هسه صعدنا سيارة نمشي بحارة، اليوم والله حارة. هاي الورقة انا شوف هسه افتح شوي نوم واشوفكم، بس اوصل للبيت. طلبية كم من طلبية، وانا انزلكم الرابط الطلبية اذا لقيتها انزلكم اياه شباب. شباب هسه انا اوصل بعد شوي نوصل، انا اوصل للبيت. بس هسه اخذناهم من الطلبية خبران دبيعة. والله استوني هاي جيت من الامتحانات، بعد امتحانين شوي والله بسامة راح امتحنا وكملنا ان شاء الله بالنجاح، والله ما ندري اسئلة وما سهلين شباب. شباب نزلنا من السيارة وشلنا المسبح، بس شباب والله على طبعا يموت المسبح وعلي يموت، بس تشوفوه يخبل حتى الوصل ما خلصت انا اشوفكم يعني الوصل مالته جابوا لنا اياه خدمة التصوير يموت شباب والله. هاي شوف العلاقة شوفها، انا اشوفكم اياه وننفخه واشوفكم اياه بالنفخ وبالترس نترسه مي وكومه شباب يموت والله. احبكم شباب، يعني هذا يعني ان شاء الله يعجبكم ال vlog. بس راح سد الباب، سد ايه خلي سد الباب. شباب على شباب ان شاء الله يعجبكم هذا المسبح. شوفوا شوفوا. شباب فاطمة ماذا تسبح؟ شباب ما طولنا تسمعون. شباب ما تسمع مصدق خطيه. يعني شلون جاء اجيب له شيء حاجة حلوة يتكيف بيها ويفرح شو بدها تضحك. شباب لا تنسون الاشتراك بالقناة. وين السداده؟ لا لا خليه ينتفع فيه، خليه ينتفع. على كيفك على كيفك حبيبتي، على كيفك على كيفك. شباب لا تنسون الاشتراك في القناة. شباب هاي فطومة ما مصدقة بالمسبح. أحبكم شباب، لا تنسون الاشتراك في القناة ودعمكم اللايك. أخير مرة وداع هاي فطومة تحبكم. مع السلامة، لهنا ينتهي الحلقة. يا صديق خلنا نسبح، خلنا نسبح و أنا فخارة. أنا حنقول لك هيدو هدني هيدو هدني لبام والله لبام. شباب جوز اسوي حلقات تحديات وفلوق، نعم تحديات. هاي فطومة اجيب طواب اشكال شو اسوي، يطلع لي فكرة اسوي بيه تحدي والله. هاي شباب خلينا نشوفها. شباب لا تنسون الاشتراك بالقناة. هلا شباب حبايبنا البام والله خدمة التوصيل. خدمتهم حلوة وجابوا لي يعني ممكن يعني شغلكم والله حلوين. جابوا لي ولد جيبها سقيتهم انا قلت تحكي فطومة. يا فطومة يقول انا احب فطومة. يا لا موت جواب حنفتح يما يما حميد يما. شباب احبكم والله، وانا دائما اظل وياكم ان شاء الله. استمر اللي يحب فطومه يقول انا احب فطومه. مع السلامة شباب. ها على قولة هذول المتابعين يسوون.